الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى ما ودعك ربك وما قلى. سبحان الله. وللآخرة خير لك من سبحان الله. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى. وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. سبحان الله. سبحان الله. ألم يجدك يتيما فآوى. سبحان الله. سبحان الله. سبحان الله. سبحان الله. ووجدك عائلا فأغنى. سبحان الله. سبحان الله. ما شاء الله. فأما اليتيم فلا تقهر. سبحان الله. وأما السائل فلا تنهر. فأما اليتيم فلا تقهر. وأما السائل فلا تنهر. سبحان الله. سبحان الله. وأما بنعمة ربك فحدث. فأما اليتيم فلا تقهر. وأما
السائل فلا تنهر سبحان الله. وأما بنعمة ربك فحدث. سبحان الله. صدق الله